أدعو السيد زوير بونوا لتقديم كلمة باسم الملتحقين الجدد ومناضلين الحزب في المنطقة، فليتفضل مشكورا. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين الأخ العزيز سيدي محمد عبو، عضو المكتب السياسي والمستشاري للفتح الوطني الأحرار. هذا الرجل هذا الذي أعرفه منذ 30 سنة، هذا الشاب الذي نهج وتسلق تدرج وتسلق الميدان السياسي برزانة وعلم واحترافية، ولعل أن تقريبا تجمع الوطني الأحرار منذ سنة 1978 وهو يشارك تقريبا في جميع المحطات الحكومية. كان الشاب دائما بثقة من طرف صاحب الجلالة، وكان دائما يتقلد منصب وزاري. ونتمنى الحكومة المقبلة نشوفوا أخ سيدي محمد عبو أيضا في وزارة من الوزارات. أنا جاي نشرح. سيدي عبو اللي هو أستاذ جامعي أولا، وتعرفون جيدا رجال التعليم هم تاج فوق رؤوس المغاربة، وتعرفون جيدا أن كل بلد سعت إلى النمو الاقتصادي إلا وعليها أن يكون تعليمها أو ما يسمى بالعمود الفقري في المستوى العالي، ويضم أجود أمثال سيدي محمد عبو. اسمحوا لي أيضا أن أرحب بالأخ رشيد الفايق، المنسق الإقليمي للحزب ورئيس جماعة ولاد الطيب، الذي عايش معي أيضا لفترة 20 سنة عمل نضالي بطولي، وعايش معي محطات نضالية كبيرة جدا على المستوى الانتخابي أو المؤسسات الحزبية التي سبق أن كنا فيها جميعا. أيها الحضور الكريم، اسمحوا لي بداية باسمكم أن أتقدم بجزيل الشكر والامتنان إلى السيد محمد عبو على تشريفه لنا وقبول تدشين مقر الحزب لهذه المنطقة المناضلة والعزيزة علي. كما أشكر أخ رشيد الفايق على المجهودات التي قام بها من أجل إنجاح هذا اللقاء، والذي سيكون من دون شك نقطة انطلاق المسيرة النضالية والحزبية التي نتمنى أن تكون صادقة وناجحة في هذه المنطقة خصوصا وفي مدينة فاس عموما. لا أخفيكم سرا أيها الحضور أنني لم أجد كلمات مناسبة للتعبير عن ما يخالجني وما يخالجكم من دون شك من شعور وافتخار للانتماء إلى حزب وطني كبير يشهد له التاريخ بالالتزام والتفاني في خدمة الوطن والعمل بجد من أجل الاستقرار وضمان الأمن والتقدم في هذه البلاد. وحتى لا أطيل عليكم، وبغض النظر عن سبب هذا اللقاء والذي بدون شك افتتاح مقر جديد للحزب، فإننا شخصيا نعلن انضمامنا رفقة مجموعة من الإخوان والأخوات الذين حضروا معنا وآخرون لم تسعفهم الظروف واعتذروا عن الحضور، وإن انضمامنا جاء بعد نقاش مستفيض وبحث جاد فيما يخص مبادئ ومرجعية الحزب الذي يوافق شخصيتنا ومبادئنا أيضا. نتمنى أن نكون فأل خير على هذا الحزب
ونتمنى أن يكون الحزب أيضا حضنا دافئا لهؤلاء الملتحقين، وأن ينسيهم مرارة تجربة سابقة. ولا يفوتني الذكر قبل أن أنهي كلامي أن أنوه بمجموعة إخوان المناضلين العصاميين الأخ المستشار واضح، المستشار عبد الله، المستشار عبد الله نفيس، المستشار الوليدي، الأخ الدكتور البلغيتي، أخ العزمي، الأخت المجاهدة المناضلة سعاد، وجميع الأخ شكري، وجميع الإخوان والأخوات والشباب المتواجد، والأخ العكيوي، أخ زيان، أخ رشاشي، واسمحوا لي لنا مجموعة أسماء متواجدة. وبطبيعة الحال إذا سمحتوا لي لابد أن أنوه باسم النساء كلكم متواجدين، زوجتي العزيزة أستاذة الأخوات ديالنا الحاجات ديال المنتجين في السوق ديال الموفلوري، والاخ العكيوي، والاخ روحو، والاخ العسري، الاخوان التمثيليه ديال عبد الحجاج، والتمثيليه ديال نرجس، والتمثيليه ديال عين عمير، والتمثيليه ديال ولاد الطيب، وفي الاخير نختم بقول تعالى ونمشي والعيال ديال السوق الملحه والحاجه والريزه والاخ الطبيب كذلك نرحب بالاخوان ديال ولاد الطيب، والاخ مدير الرياضه في الزهور، واحد مجموعه الاخرى اعتذر مره اخرى، اخ فتاح، واحد مجموعه الاخوان، ولكن كتبقى دائما تقول اخ ايوب الحلاق ديال الحومه، واحد مجموعه الاخوان وبالاخير نتمنى للجميع ان شاء الله التوفيق، ونشكر مره الاخ الوزير ونقول له مرحبا بك في القرعه النضاليات ومن نضاليه منطقه سيس، وشكرا.